السلام عليكم. وحشتوني قوي قوي قوي. تعالوا النهارده نعمل اكله، يعني طبيعي ان احنا نعملها وكلنا عارفين طبعا نعملها ازاي وكده، بس التغيير مطلوب. هنعملها النهارده محشي كرنب من الالف للياء، يعني كل تجهيزات المحشي. مش هياخد معانا وقت ان شاء الله باذن الله. هنعمله بطريقه جديده وحلوه، وتابعوا معايا الفيديو ان شاء الله يعجبكم. دي الحله على النار، فيها ميه وفيها معلقه من الكمون ومعلقه ملح. بنزل كده الكرومبه وببدا ان انا اسلقها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حطوا لايك للفيديو واشتركوا في القناه لو اول مره بتشوفوا الفيديو، وما تنسوش تدعوا لامواتنا بالرحمه، ربنا يرحمهم ويغفر لهم، وربنا يسخر لنا الناس تدعي لنا بعد موتنا يا رب، اللهم امين. بسم الله. ابدا ان انا بقى اقلبها على الجنب التاني، وابدا اشيل ورقه بورقه. بص هي اتسلقت خالص، يعني هي باينه كده ان هي اتسلقت خالص من في الحله، بس لسه الجزء طبعا اللي هي من تحت ده لسه ما وصلوش الميه. فانا بشيل كده واحده بواحده، بتكون يعني خلاص خدت ميه. والكرنب اصلا الوقت ده مش بياخد سلق، يعني مش بياخد وقت على بال ما يتسلق يعني على النار. تابعوا معايا الفيديو للاخر، هتنبهروا بجد، هتنبهروا. يا رب يحط لايك للفيديو بابا يطلع ظابط. بص الكرنب كده خلصنا. نبدا بقى في تجهيز التتبيله. نحط بصلتين ونحط 5 فصوص من الثوم، معانا 3 ورقات اللورا و3 فصوص حبهان، معلقه توم باودر، معلقه بصل باودر، ومعلقه من 7 بهارات او بهارات الفراخ. معايا كمان نص معلقه شطه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ومعلقتين كبار من الملح. حابه تضيفي مرق دجاج براحتك. نضرب بقى كل الكلام ده مع بعضه في الكبه او في الخلاط. بحط كمان فلفل اسود وكمون وكزبره ناشفه. بضرب كل ده في الكبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. باخد منه جزء على جنب في طبق، يعني معلقتين كبار كده، بس بضربه كويس، يعني بنعمه عشان كان في اجزاء لسه سميكه. بصوا شكله اهو. باخد منه معلقتين من الجزء الناعم، ناعم قوي، لان في الاطراف لسه في جزء خشن، فمن ناعم قوي باخد معلقتين كبار كده. والباقي بجيب يعني زي نص كيلو او كيلو من الطماطم، ببدأ ان انا اقطعه وهفرمه في الكبة. بسم الله. حط لايك اللي محطتش لايك، شايفاكي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كده خلصت الطماطم اهو. اضربها في الكبة وانعمها قوي. حلة بقى على النار، هضيف فيها بقى الطماطم اللي احنا جهزناها، احط عليهم معلقتين كبار من الزيت.
بس لازم ننضف الكبة بقى كلها، ما نخليش فيها ولا فتفوتة. بغطي عليها بقى واسيبها تتسبك براحتها على الاخر. بكون انا بقى في الاثناء دي هتبل الفرخة وهقعد اقطع الورق بتاع الكرنب. هنا بقى انا الفرخة غسلاها ونقعاها، ووريتكم الفيديو بتاع غسيل الفراخ في الفيديوهات في الشورتس. وعملتها برضو بالشوكة او بالسكينة. خرمتها بالسكينة علشان التتبيلة تدخل فيها. على بال ما اجهز المحشي والف الورق تكون هي ايه اخدت لها بتاع نص ساعة ساعة في التتبيلة. بعصر عليها ليمون، لان التتبيلة اللي احنا المعلقتين اللي احنا شلناهم من تتبيل الطماطم ما كنتش حاطه عليهم فلفل اسود، وما كنتش حاطه ليمون، كنت ناسيهم. بس الليمون طبعا مش هنحطه على يعني الخلطه بتاع المحشي، انا هنحطه على الفراخ بس. بعصر عليها كده ليمونه كبيره، برش عليها فلفل اسود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسيبها بقى بدعكها كويس، وبسيبها في التتبيله دي على بال ما اجهز بقى المحشي واقطع الورق وكل الكلام ده كله. اقول لكم بقى على طريقه حلوه جدا لتقطيع الورق. انا تقريبا نزلت الفيديو ده برضو، شوفوه عندكم في القناه. وهنعيد كل الكلام ده كله دلوقتي. انا بحط ورقه بورقه فوق بعض. بصوا الورقه بمسكها من عند العرق بتاعها وبحطهم فوق بعض، وبعدين بشيل العرق وابدا ان انا اقطع الورقه بالحجم اللي انا عايزاه. اهو شايفين؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كده اهو خلصنا الكمية يعني في سرعة الصاروخ. هي اصلا كرومبة صغيرة شوية. العروق بستخدمها ان انا بحطها في الصينية من تحت. هنا بقى التسبيكة خلاص جاهزة، بحط عليها نص كيلو من الرز او كوبايتين من الرز، يعني الكمية اللي انت هتستخدميها. ومعايا ربطة من الخضرة اللي هي شبت وكزبرة. مش بستخدم بقدونس في المحشي، بستخدم بس شبت وكزبرة. كده الخلطة بتاعتنا جاهزة. نبدأ بقى نلف المحشي. هتلفي على ايدك، هتلفي على الطبلية، على الترابيزة. لفي بالطريقة اللي تريحك، بس يعني على الايد اسرع كتير بجد. جربوها. وممكن في الاول هتحتاجي وقت على بال ما تتعودي، بعد كده بقى مش هياخد معاكي وقت خالص. انا بقى هنا رصيت الصينية بتاعتي بالعروق علشان ما المحشي ما يلزقش. ببدأ ان انا ارص المحشي كده بالطريقة دي. بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا. لو لسه ما اشتركتوش في القناة، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. الطريقة دي بجد بجد حلوة جدا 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 ما شاء الله. كان طعم المحشي رهيب فظيع، مستوي كده ودايب، والفرخة كانت مستوية جدا. بحط بقى الفرخة كده فوق على وشها، يعني يخلي الجلد كده لفوق. بحط كمان الحاجات بتاعتها، حبشتكنات بتاعتها، اي باقي من التتبيل بحطها فوق الفراخ وعلى المحشي وكده. بغطيها بقى بورقة زبدة علشان بس ما تتفاعلش مع ورق الفويل اللي انا هحطه من فوقيه. بدخلها على فرن سخن على اعلى درجة حرارة، وبسيبها لحد ما تستوي. حسيت ان هي ما فيهاش ميه كفايه، بزودها بس ربع كوبايه ميه، مش اكتر ولا اقل. هي اصلا الفرخه بتنزل ميه، والمحشي بيستوي في البخار بتاعه. هنا الفرخه كده اهي استوت.
بشيل بس ايه يعني بخلي الاطراف بتاع الصينيه متغطيه علشان المحشي ما ينشفش، وبس بعري على الفراخ علشان تاخد لون، خليها تاخد لون. بكون مجهزه فحمايه بحطها كده في حته ألمونيوم فويل، وبحط عليها نقطه زيت، وبغطيها بصينيه تانية علشان تاخد من التدخينه بتاع الفحم. بص كده الفراخ مستويه دايبه كده، كأنها مشوية على الفحم، وكأن المحشي نفسه كأنه مشوي على الفحم. بجد ريحته وطعمه فظيع. المحشي كمان لونه حلو قوي، يعني حتى دي كانت يعني باينة شوية واخدة لون كده حلو قوي وطري جدا. المحشي مستوي يعني مفهوش نقطة مية اصلا تحت. هوريكم دلوقتي. بصوا بقى الورك الدبوس بتاع الفرخة مستوي قوي. بصوا هنا برضو كنت بوريكم الصدر مستوي وطري قوي. دي كمان الكوارع جميلة فظيعة ما شاء الله. بصوا احنا اكلنا كده من الصينية كده على طول، كان طعمها فظيع. والفراخ كانت يعني جوسي كده وطرية ودايبة، بجد فظيع. جربوه، مش هتعملوا محشي غير في الصينية في الفرن. بصوا المحشي اهو، بصوا من غير ولا نقطة مية، مستوي ومش لازق. بصوا كمان من الجنب التاني فظيع ما شاء الله. جربوه وادعوا لي لايك وشير وسبسكرايب. مع السلامة.